السلام عليكم. في هذا ليكزومبل غنحاولوا نصوبوا لا كلاس ولا كلاس étudiant. Normalement la classe يعني classe contient plusieurs étudiants. يعني خصنا à la fin la différence اللي عندنا في هذا ليكزومبل هي كلاس عندها plusieurs caractéristiques ديالها. قد يكون النيميرو ديال لا كلاس التيب ديالها هو سال دو كور ولا سال تي بي ولا مي بلوس كو سا عندها لا ليست ديال لي زيتيديون ديالها. غنتعلمو كيفاش ملي يكون عندنا دوني مومبر في لا كلاس اللي هو ليست ديال لي نوتر كلاس كيفاش نتعاملو معاه. دوني مومبر في اون كلاس اللي هو اون ليست ديال لي نوتر كلاس، ليست ديال كلاس وحده اخرى. دونك البدايه غنبداو نصوبو لا كلاس اللي هي étudiant. موراها غنصوبو لا كلاس. دونك غنكري نسيليكسيوني البروجي ديالنا. فوالا بروجي نديرو علاقة ان. دونك هي اللي في لا موديليزاسيون كنلقاو من كنلقاو ان من جهة في الكارديناتور ماكسيمال من جهة، ومن لوطخ كوتي كنلقاو ان في الكارديناتور ماكسيمال. الطريقة ديال التريتمون ديالها او نيفو ديال لي كلاس كتكون بهاد الطريقة هادي. غنبداو بلا كلاس étudiant بالقواعد ديالها. كلاس نسميها étudiant. ندير ajouter. دونك هنا عندنا étudiant par exemple ما عنديوش فيه بزاف ديال لي كاركتيرستيك. دونك غنديرو لو private string non private string prénom. نديرو له int age. دونك نزيدو تا private string ولا نكتفيو بهادو نو برينو لاج. دونك غندوزو غنديرو public constructeur دابا par défaut. دونك غيكون public étudiant غياخدو البارامتر ديالو غيان. علاش؟ لانه constructeur par défaut متيكون عندو والو اون بارامتر ديالو. دونك هنا نقدو لاج نعطيوه موان 0 حيت عطيناه 0 ربما يكون بحال اللي راه في السنه الاولى ديالو. دونك public étudiant نصوبو constructeur avec paramètre نعطيوه string nom ديالو virgule string prénom ديالو virgule int age. et à la fin شنو غنديرو؟ الهدف من constructeur ديما هو l'initialisation ديال لي دوني مومبر. يعني غنديرو 10.nom يعني النون est déclaré en haut reçoit la valeur ديال النون اللي هو paramètre 10.prénom égale à prénom 10.âge égale à âge. et غندوزو les getters ou les setters. donc public string get nom انا return nom public string get prénom et return prénom.
et après, public, int, get, âge, يطلع جونتي داكشي اللي درنا int, return, âge. ندوزو لي سيتلز، لي سيتلز ديما تيكونو void، public void set non string non. لي سيتلز الهدف منهم كنشونجيو عن طريقهم لي فالور ديال لي دوني مون. دونك 10.non égale à non. Et après ندوزو public void set prénom string prénom. Donc là on dit 10 point prénom égale à prénom. Après public void set âge int âge 10 point âge reçoit âge. Déjà la fonction equals, donc un zéro public boolean equals. Donc là on peut le et on comparer aux deux étudiants, étudiants en paramètres. Et après, en comparant non dialogue, donc le if non point equals à étudiant, nom de l'étudiant est donné en paramètre, and prénom point equals prénom en paramètre, and âge plus contiers non testé ou égal étudiant point âge. Et là كانوا égaux. نديرو return كيفاش return to. Et en bas c'est pas l'appel اننا نديرو else. ممكن نديرو مباشرة return false. علاش؟ لأنه كانت لا تحققت هاد لا كونديسيون ديجا return غتخليه يخرج ما يعيدوش لهاد لانستركسيون هادي. اما لا ما خرجش من لا فونكسيون غادي ديك الساعة يدير return false. موراها خصنا public string la fonction toString. Donc هادي كترجع لنا لي فالور ديال l'objet courant sous forme chaîne de caractères. Donc غنقولو return étudiant افتح les crochets nom égale concaténé avec nom plus virgule prénom égale concaténé avec prénom plus virgule âge égale concaténé avec âge plus crochet et point virgule à la fin. Donc on deux d'abord la classe un dialogue puis ajouter une autre classe نسميها classe ajoutée. Donc on a classe caractérisée private نديرو int numéro de la classe private
chaîne de caractère type ديالها salle de TP ou la salle de cours ou la salle de TD ولا donc type عاوتاني دابا خصني لا كلاس راه عندها une liste ديال les étudiants ديالها donc public private liste ديال ديال les étudiants liste ديال les étudiants نسميها étudiant s point v donc هادو هما les caractéristiques ديال classe غندوزو دابا الكونستركتور constructeur par défaut constructeur par défaut numéro type déjà ياخدو دي valeur initial ما عندناش مشاكل ولكن étudiant لا liste خصني لابد نكريها sinon ما يمكنليش نجيري des étudiants au niveau de la classe donc étudiant égale new étudiant حيت الهدف من الكونستركتور égale new list هذاك الكونستركتور هو l'initialisation ديال les données membres liste ديال les étudiants en dessous le constructeur avec paramètres public classe نعطيوها un paramètre ديالها int numéro string non type la liste عندنا دوني مومبر واحد اللي هو étudiant مي ما عيدوش لا ليست ديال لي بارامتر كونستركتور افيك بارامتر لان ليست ما عمرنا كندوزوها في كونستركتور دونك هنا خصني نقول له 10 بوين نيميرو ايغال ان نيميرو عاوتاني 10 بوين تيب ايغال ان تيب et après la liste خصنا نكريوها دونك غنقول له étudiant égale new list étudiant باش يمكن لي مانيبيلو الدور ما كانش كريا ما يمكن لا ناجوتيو فيه لا نسوبريمي منها لا نديرو حتى شي اوبيراسيون عليها دونك غندوز دابا نديرو بوبليك غنصوبو نبداو بلي جيترز get public int get numéro donc هنا غنقولو له return numéro عاوتاني public string get non غنقولو له return non return non معناش نو return type دونك انا نبدل get non get type là on le return type et après ça حتى لا ليست ديال لي étudiants حتى هي خصها يكون عندها لي جيترز و لي سيترز ديالها دونك غتكون عندي ليست étudiant liste étudiant on a besoin par exemple on récupère la liste des étudiants d'une classe on affecte à une autre classe liste étudiant on se met à get étudiant et après on dit return étudiant public void set numéro donc d'abord 7 numéro on va avoir un numéro en paramètre int numéro et changer la valeur de l'objet courant 10.numéro égale un numéro public void set type string type 10
point type égale un type. Après, public void set étudiant. هتاخد une liste des étudiants en paramètres. Donc, liste étudiant. سميوها étudiant. نقول له 10 point étudiant égale à étudiant. Donc, هكا غنكونو صوبنا لي كيتس و لي سيتس. Donc, la différence كتكون au niveau ديال puisque عندي ليست خاصها تكون عندي واحد لونسومبل دو ميثود دو جيستيون اللي يمكنوني انني مانيبيلي لي زيتيديون au niveau de la liste. بمعنى الا بغيت ناجوتي شي étudiant خاصها تكون عندي اجوتي étudiant كلاس خاصها تكون فونكسيون عندنا اجوتي étudiant ولا تكون عندي فونكسيون supprimer étudiant من كلاس ولا دونك خصنا يكون عندي دي فونكسيون اللي نشوفوا لي زوبيراسيون كيحتاجوا كلاس. يعني دي فوا كناجوتي شي étudiant لواحد اون كلاس، دي فوا كنغوتيريو واحد étudiant من كلاس، دي فوا كنغوشيرشيو واش ديك l'étudiant كاين في ديك لا كلاس. دونك هاد لي فونكسيون اللي نحتاجوهم في هاد ليكزومبل خصهم يكونوا ديفيني في قالب هاد لا كلاس. دونك عندي هنا public نبدا بفونكسيون recherche étudiant نعطيها باغ اكزومبل étudiant. هنا ندير لها كتعطوني étudiant نقول لها get étudiant. هادي غتقول لي واش كاين ولا ما كاينش. دونك غترجع لي لقاتو غترجع لي لوبجي. دونك get étudiant غنعطيها اون بارامتر string يعني بحال لي recherche étudiant string nom ديال l'étudiant virgule string prénom ديال l'étudiant. اي شنو مازال خاصنا دابا نباركوري كاع لي زيتيديون اللي عندي في لا ليست. وشنو نديرو نباركوريو لي زيتيديون كاملين وكل étudiant نلقاو النون ديالو for each étudiant نسميها étudiant minuscule in ياش in étudiant. pour chaque étudiant la liste ديال les étudiants غنقول له if étudiant point get nom récupère le nom de l'étudiant ونقول له واش point equals ياش واش equals ياش à étudiant à nom ديال l'étudiant اللي عندي en paramètre non. عاوتاني غنقول له and étudiant point get prénom point equals quoi prénom اللي عندي en paramètre. الا كان النون ديال l'étudiant égal هذاك النون ديال prénom égal prénom اللي دوني en paramètre في هاد الحالة هادي. دونك الا كان النون ديال l'étudiant كيساوي النون ديال دوني en paramètre et prénom ديال l'étudiant égal le prénom donné en paramètre شنو غنديرو غنقولوا له return étudiant يريتورنيو هاد l'étudiant لان لقينا ان لي دوني ديالو كوريسبون داكشي اللي كنقلبوا عليه. return étudiant اي وكا دات تيست على ليتيديون الاول وما لقاهش الثاني وما لقاهش تكمل لا ليست على فعلا وصلنا لهاد البلاصه هادي بمعنى اننا ما لقيناش هاد ليتيديون نقول له return لا فالور اللي هي نول بمعنى ما كاينش. دونك غندوزو دابا لا فونكسيون بوبليك نديرو التيب ديال الروتور ديالها بوليان باغ اكزومبل على اساس انه تاجوتا ولا ما تاجوتاش. هاد لا فونكسيون غتمكنني انني ناجوتي واحد ليتيديون لا ليست ديال لي étudiants اجوتي. دونك هنا غنعطيها اون بارامتر étudiant اللي باغي جديد هذا راه نوفو étudiant زعما اللي غيدخل في لا كلاس غنسميه نوفو ان étudiant بمعنى
Donc, nouveau étudiant. شنو غنديرو بعدا؟ غنديرو اون ريشيرش على هاد l'étudiant. إلا لقيناه غنديرو ريشيرش على هاد l'étudiant. إلا لقيناه خاصنا ياش نسوبريميوه. دونك شنو غنديرو؟ أول حاجة غنقول نعيط لا فونكسيون étude. إلا لقيناه مخصناش ناجوتيوه، ولكن إلا ملقيناش غناجوتيوه. دونك ديجا نقدر نافيكتيه دو فوا ونكون درت شي غلط. دونك هنا غنديرو او تي دي ايكال get étudiant. نعيطو لا فونكسيون get étudiant. غنعطيوها النون ديال هاد ليتيديون هذا اللي عندنا. نعطيوها النون ديالو بوان get نون. بوان get نون ونعطيوها فيرغول البرينون ديال هاد ليتيديون اللي عندنا اون بارامتر ان étudiant بوان get prénom. دونك فوقاش غيكون ليتيديون ديجا ما كاينش الا كان او تي دي كيساوي نول. دونك غنقول له هنا if او تي دي égal à nul. ça veut dire ما كاين حتى شي étudiant عنده ديك النون ديك البرينون. شنو غنديرو على فان؟ غنديرو دونك if etd égal à nul غنقولو له return. ماشي return، خصنا دابا etd كتساوي نول بمعنى راه ليتيديون دابا راه ما كاينش، خصو يتاجوطا هاد ليتيديون جديد لا ليست ديال لي زيتيديون. دونك غنقول له étudiant بوان add ونعطيهم بارامتر ديالو ان étudiant. دونك باش ناجوتي هاد ليتيديون اي ابخي غنقول له return return ياش true بمعنى راه غنمشيو على فان نديرو else ولا نقدو كاريمون نديرو return false. return false بوان فيرغول. دونك خاصني فونكسيون اللي كتروتيري شي ايتيديون من لا كلاس كتسوبريمي ايتيديون من الكلاس. دونك غتكون عندنا بيبليك ياش نديرو void ولا بوليان. دونك غنديرو باغ اكزومبل بوليان نسميوها supprimer étudiant. كتسوبريمي واحد étudiant من لا ليست supprimer étudiant. دونك ajouter étudiant كخصها a لي نورم ديال لورينتور اوبجي خصها تكون مينوسكول. هنا نزيدها étudiant. دونك supprimer étudiant شنو نعطيها بارامتر؟ جوست نعطيها النون البرينون ديالو string نون ديال l'étudiant اللي باغي نسوبريمي string prénom ديالو. دونك غنشوفو في لا ليست ديال لي étudiant هكا بوان. شنو هي الطريقه اللي تمكنني باش نسوبريمي شي étudiant؟ كاينه remove كتاخد اوبجي اون بارامتر اللي باغي نسوبريمي، وكاينه remove at كتاخد لا بوزيسيون. دونك غنحاول هنا نخدمو هاد remove اللي كتاخد l'étudiant ا سوبريمي. بنفس الطريقه غنمشيو نديرو ريشيرش على هاد l'étudiant. الا لقيناه غنسوبريميوه. غنقول له étudiant etd égal à quoi؟ étudiant etd égal get étudiant ونعطيوها نون ديال l'étudiant اللي غنقلبو عليه et prénom ديال l'étudiant. et après دونك هنا if الا كانت etd ديفيرون دو نول ça veut dire راه كاين. دونك الا كانت ديفيرون دو نول نول بمعنى راه كاين، في هاد الحاله خصو يتسوبريم. دونك غنقولو له étudiant بوان كوا بوان remove شكون etd لان etd هو l'étudiant اللي باغي نسوبريمي. et après غنديرو له هنا نديرو من بعد ما تسوبريما نديرو return true على اساس ان لا سوبريسيون داز افيك سوكسي. return true هنا غنديرو return false. دونك في هاد الحالة هادي ممكن نزيدو عدد ديال لي فونكسيون اللي نقدرو نحتاجو، مي لا عرفنا هي شنو خاصو يكون راه يعني المهم كتبقى حتى باقي راه ديفلوبمون. دونك شنو غندوزو غنديرو دابا اون فونكسيون اللي كت equals
يعني كتكومباري deux classes. غنديرو public boolean غنسميوها equals اي في هذا النيفو هذا شنو غنديرو étudiant classe لان نكومباريو دابا دو classe minuscule et غنقولوا له if numéro égal à classe point numéro. Normalement un numéro non كافيين donc un non type un type point equals à classe point type نقول له return true et هنا نقول له return false. La fonction اللي بقات لنا دابا هي لا فونكسيون عطينا دي زيرور فشي بلاصه نمشيو نشوفو هاد ليرور شنو هما لا كاين دونك غندوزو لا فونكسيون ايكوالز هي شنو غنديرو دابا غنديرو public la fonction toString public string toString. Donc normalement la fonction toString سترجع une chaîne de caractères فيها les informations على la classe زائد les étudiants ديال هاد la classe هادي. Donc غنديرو boucle غنديرو par exemple une chaîne de caractères string هادي لا فالور اللي غنرجعو ندير لها value égale la valeur égale وهنا نديرو نبدا لو نون كلاس نفتحو لي كروشي نعطيوها نون ديال لا كلاس ولا numéro ديال لا كلاس numéro égale concaténé avec numéro plus virgule type égale concaténé avec type. et شنو محتاجين موراها محتاجين نحطو لا ليست ديال لي زيتيديون دونك نديرو هنا بوان فيرغول خصنا نباركوريو لي زيتيديون اللي عندنا كاملين دونك غنحطو دابا نديرو par exemple valeur plus égal شنو غنزيدو عليها غنزيدو فيرغول ونكتب étudiant هكا زعما لا ليست ديال لي étudiants كروشي دونك هنا غنقولو هنا خصني نحط ليتيديون الاول حيت لي زوطخ étudiants كيكون موراهم واحد لي زوطخ étudiants تيكون موراهم واحد كيكون عندي خصني نحط ليتيديون الاول وسيباراتور ما بين لي étudiants غنديرو هو فيرغول مي في اخر étudiant ما يكونش عندي فيرغول داكشي علاش غنحطو ليتيديون الاول و افون شاك étudiant عندي في لا ليست غنحط ديك الساعه غنحط فيرغول باش نبقى نحط لي فيرغول ملي كاين ليتيديون ندير فيرغول قبل منه اما الا مشيت درت فيرغول ابري خصني ديك فيرغول اللي كاينه على لافان خصني نسوبريميها لي دو ميثود صحاح دونك على حساب اللي بغينا دونك نجربوا لا ميثود الثانيه دونك نخليو دابا ها هي étudiant ايغال كونكاتيني دابا خصنا نزيدو على فالور لي زيتيديون غنديرو فور ايش هكا فور ايش étudiant فور ايش غنقولوا له étudiant
ياش ETD in étudiant for each étudiant TD in étudiant دابا ETD غيكون هو l'étudiant الاول شنو غنقولوا له غنقولوا له valeur يعني plus égal à ETD point quoi ETD point toString لأن خصنا نافيشيو المعلومات كاملين ديال l'étudiant دونك غنديرو اي بلس فيرغول اللي غيخليها تكون عندي فيرغول على لافان يعني كل étudiant غنحطوه غتكون موراه فيرغول دونك حنا شنو غنجيو على فان ديال هاد البوكل شنو غنلقاو كل étudiant تحط موراه فيرغول يعني شنو يعني حتى اخر étudiant اللي نورمالمون ما خصهاش تكون موراه فيرغول حتى هي غنلقاو فيها فيرغول دونك شنو غنديرو هنا غنديرو له valeur égal à valeur point substring جولي دير l'extraction من valeur depuis la position 0 jusqu'à la longueur là donc c'est la valeur point length شنو يعطيني ديك valeur point length غنلقى ان لا valeur جديده ديالها هي نفسها لا valeur قديمه ولا قلت له خذ لي من لا فالور خذ لي من لا بوزيسيون 0 جوسكا فالور بوين لانت ومشيت درت له موان 1 شنو غنإليمينيو جوست ديك الفيرغول اللي عندنا في التالي حيت إليمينا كاركتير شكون هو الكاركتير اللي تإليمينا هي الفيرغول دونك ابخي غنقول له لو فالور بلس ايغال كوا هكا دونك غنزيدو ديك باش نشدو لا ليست ديال لي ستوديون وخاصنا نزيدو الشدات ديال لا كلاس نشدو لا كلاس نديرو ريتورن فاليو jaune, voilà. ندوزو l'exécution. دونك دابا درنا لا فونكسيون تو سترينغ ايكواز لي فونكسيون اللي محتاجين كاملين درناهم وكيبقى يعني هو شوا يعني خصك ليسونسيال هاد لي فونكسيون اللي غنخليوك تمانيبيليهم اوبليغاتوار ولا كانت لا كلاس ديالك بغيتي تجمع لي نوت ديال لي ستوديون بغيتي تجمع شي حاجه دونك على حسب الحاله خصك دير لي فونكسيون اللي راك تحتاج دونك هنايا غندوزو للبروغرام ديالنا غنكرييو دابا دي ستوديون نقولو étudiant E1 égale new étudiant on appelle un paramètre non dialogue N1 prénom dialogue P1 et l'âge dialogue l'étudiant tiani étudiant E2 égale new étudiant on appelle non dialogue N2 prénom dialogue P2 l'âge dialogue et l'étudiant étudiant E3 égale new étudiant on appelle non dialogue N3 virgule prénom dialogue P3 virgule et غنحاولو نكريو classe C égale new classe نسميها classe minuscule égale new classe غنعطيوها النيميرو ديالها 13 type ديالها TP نحاولو هاد لا كلاس ناجوتيو لها هاد لي ستوديون غنقولو classe point ajout étudiant نعطيها E1 نفس الطريقة classe point ajout étudiant E2 classe point ajout
point ajout étudiant E3 et après ونحاولوا نتيستيو دابا لافيشاج نشوفوا هاد لا كلاس واش راها فيها لي دوني صحاح يعني خصو يافيشي لنا numéro et TP de la classe et type de la classe et après afficher لنا les étudiants ديالها donc هنا غنديرو ياش غنديرو classe point toString avec la fonction toString اللي صوبنا على la fin et après نديرو console point read key باش يحبس console point read key et point final. À lancer l'exécution. Donc on attend qu'il y ait erreur chez Blassan, je fais l'erreur du moyen. Donc le nom, je fais l'erreur. Donc on a point virgule. Lancer à nouveau. Donc on a la classe numéro d'ILH ou type d'ILH. Et après on a l'étudiant l'eau, l'étudiant tieni, etc. Donc on faut l'exécution d'ILH. En deux autres, on teste les autres fonctions. On teste d'abord la fonction. Il y a étudiant. Étudiant. La fonction de recherche, que c'est étudiant. On peut E, R égale à classe point. On peut recherche point. Classe à C minuscule. Donc classe point. On peut get étudiant. Get étudiant, je n'ai un paramètre non dialogue. On a des recherches par exemple là. N de recherche à la N2 sur le prénom P2 virgule sur recherche marginale. Donc après if if er égal à nul شنو كتعني ان l'étudiant راه ما كاينش اللي عنده النون ديالو N2 donc غنقولوا له console point writeline غنقولوا له étudiant n'existe pas étudiant hein sinon else غنقولوا له console point writeline غنقولوا له étudiant existe. Donc تيستيو هاد لا فونكسيون ديالنا في الحاله ديال ان 2 بي 2 شنو غيقول لي قال لي étudiant existe وهو فعلا راه كاين لانها هو ان 2 بي 2 غنشونجي هنا هاد لا فالور بحال اكزومبل عندي ان 8 بي 5 ماشي فورسيمون نشونجيهم بجوج نشونجي وحده راه ما يعطيناش دونك قال لي l'étudiant n'existe pas غندوزو دابا نتيستيو لا سوبريسيون ديال شي étudiant غنقول له نقولوا له ياش classe point supprimer étudiant شنو كتاخذ البارامتر ديالها نون ديالو غنقول له par exemple n3 virgule p3 وباش نعرفو تسوبريمر خصنا افيشيو لا ليست ديال لي ستوديون نشوفو واش راه لا سوبريسيون ولا نتيستيو على التيب دو روتور ديال هاد سوبريم دونك نقدو نمشيو نتيستيو لا نقولو هنا نديرو بوليان résultat égale classe point étudiant ولا كانت résultat كتساوي true ça veut dire غا تسوبريما اذا كانت كتساوي false ça veut dire غا ما تسوبريماش دونك هنا غنمشيو نافيشيو لا ليست وصافي غنقولو له console point writeline غنقول له classe point to string et نديرو point virgule à la fin exécuter ونشوفو شنو الريزولت دونك عطانا هي لا كلاس صحيحه هنا N1 N2
مي ان 3 ما كاينش.